هذا المعرض يعني نظم في ظرف زمني قصير جدا وهو 18 يوم. يعني كل الشروط اللي حطتها يعني وزارة الصحة لحفاظ على صحة المواطن الجزائري، سواء المواطن يعني كي نقولوا المواطن هو العارض، هو المحترفين الزوار اللي يدخلوا المعرض، لازم يصيبوا كل الظروف ملائمة.